السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو فغادي نديرو غروند فونكسيون، غنديرو لا ديجيستيون، سيستيم ديجيستيف. درنا اللي قبل، درنا ديجيستيون على مستوى الفم وعلى مستوى المعده، ودابا غنديرو على مستوى لانتستان غريل او المعده الدقيق. المهم لانتستان غريل سي تري بيان. اللي مازال ما شافش الفيديو اللي قبل يشوفو ما غيفهم مزيان ويجي لو كور ساهل. المهم في هذا الفيديو هذا فهو بارتي 1 غادي نديرو فيها لاناتومي و لي زونزيم، يعني لي زونزيم تيدخلوا لي في الهضم على مستوى الانتستان. المهم الانتستان غير كونستيتيو دو 3 سيغمون، 3 سيغمون شكون تعرفوهم؟ الديودينوم، كاين الديودينوم وكاين لو جينوم وكاين ليليوم. عندك الديودينوم هو اللي تيكون قريب لسميتو المعده، يعني دابا المعده فاش نساليو المعده تندوزو للمصران. يعني المصران تكون ثلاث لي بارتي. البارتي الاولى اللي تتكون متصله مع المعده فهي لو ديودينوم، تبع الجينوم عاد ليليوم. على مستوى الديودينوم كما مكتوب تما، داك لو ديودينوم فيتم على مستوى اش؟ على مستوى الهضم، لان الماكله مازال تتهضم في المصران ما ساليناش وتتمص من بعد تنديرو لها الهضم الكلي المصران بطبيعه الحال باغ دي زونزيم. ولكن شنو هما هاد لي زونزيم؟ تيجوني نعم سيدي من لا فيزيكول بليغليه المراره ومن البنكرياس بنكريا. سي تري بيان. دابا نشوفوا اشنا هما هاد لي زونزيم ابري. المهم لو جينوم الدور ديالو فكذلك حتى هو سميتو لا ديجيستيون ميكانيكي انزيماتيك اي لابسوربسيون. ليليون صافي تنساليو منو، صافي كونستيو لا بارتي موبيل دو لانتستان بطبيعه الحال. حتى هو تيدوز منو لو شيم ولا ليكيد غاستريت ما باقيش باينه، صافي تيدوز من ليليون تيمشي سميتو يخرج فحالو. كما تشوفوا معايا عندي لو جينوم تما، جينوم ليليون. فهاد التصويره سهله بسيطه نتواش عليها. المهم اللي مهم عندي هو ان الانتستان تتكون كذلك حوايج اخرين. شنو هما لي باغوا، يعني فيه طبقات. كاينين 4 ديال لي زونفولوب. هاد لي زونفولوب هادو، هاد الباغوا تكون 4 لي زونفولوب. اشنو هما هاد 4 هادو؟ كاينه لا ميكوز، يعني تنبداو من الداخل للخارج. دابا لا ميكوز هي لا كوش انترن اللي كاينه في الداخل ديال المصران، كونترون دي نومبروز غلاند. المهم سيكريتون نوتامون ميكوز بروتيكتور. هذا هو الدور ديال هاد لو ميكوز، لا بروتيكسيون ديال الانتستان ديالنا. كاينه هاد سو ميكوز اللي فيها دي نير بطبيعه الحال، دي فيسو سونغان. عندنا لا ميسكولوز بطبيعه الحال، ملي تسمع ميسكولوز فيها دي ميسكول وتخدم لي حتى في لا موتريسيتي. سي تري بيان اللي هي لا كوش اكسترن. اي كاينه لا مومبران سيروز او بيريتوان. بيريتوان المهم هو لونفولوب كي تابيسون لا باروا اكسترن دو لانتستان غير. غادي تحافظ عليها باروا اكسترن. دابا تشوفوا كي داير تكون مزيان. دابا نشوفوا الفيديو ان شاء الله الثاني نديرو فيه موتريسيتي ويبان لكم كيفاش دير. كما تعرفوا هادو هما لي كوش دو لانتستان غير. كاينه دوك لي فيلوزيتي مكتوبين، هادوك هما اللي دابا نعرفوهم من بعد الدور ديالهم في الامتصاص ديال الماكله اللي كليتي. المهم كاينه الميكوز كما تشوفوا، سو ميكوز ميسكولوز اي سيروز. سي تري بيان ساهله ماشي شي حاجه صعيبه. دابا ندوزو لاش؟ ندوز دابا لي زونزيم اللي تيتفرزوا. قلنا l'intestin grêle reçoit le chyme gastrique auquel s'ajoutent divers sucs. المهم كاين لو سيك بانكرياتيك، لو سيك intestinal et les sécrétions ديال la bile. سي تري بيان. يعني لو سيك بانكرياتيك هو دوك الانزيم تيطلق البنكرياس، لو سيك انتستينال هو الانتستان اللي هو الديودينوم خاصه، فتا هو تيطلق دي زونزيم. وكاينه لا بيل اللي تيطلق دي زونزيم تا ما نعرفوهم كاملين والدور ديال كل واحد. المهم il est de ce fait le lieu essentiel de la digestion et l'absorption du chyme. donc في الانتستان تطرا لا ديجيستيون الا ابسوربسيون بجوج، ولكن في لي زورغان الاخرين اللي شفنا بحال لو ستوما والفم فتطرا هي لا ديجيستيون، هي الهضم، سوا ميكانيك سوا شيميك. سي تري بيان. عندي بونكريا. لي سيكريسيون بونكرياتيك هما باش نبداو بطبيعه الحال. لو سيك بونكرياتيك تيتكون ليا مناش فيه بزاف ديال لي بيكربونات، هذوك اش سي او 3 موان، فهذوك لي بيكربونات. المهم سو كي بيرمي دو نوتراليزي افيك ليد دو لا بيل اي دي سيكريسيون انتستينال لو بي اش دو دينال. دابا داك الجوجينوم حنت قريب للمعده فتيكون تا هو اسيد، حيت المعده اسيد بطبيعه الحال. شكون اللي تيعطي هذيك لاسيدي ولا السي ال. دونك الدور ديال البنكرياس مع لا بيل لا فيزيكول بالمراره تي يعني دوك الافراز تيفرزوا دوك لي زونزيم تينقصوا لك من ديك الحموضه اللي كاينه في المصران بزاف، تينقصوا تنديمينو البي اش. سي باش يخدموا لي زونزيم اللي تما. كاين لي زونزيم ما تيخدموش الا كان البي اش طالع. المهم لي زونزيم ديالنا فهما هادو كما تشوفوا معايا انا في هاد الجدول. هادو هما لي زونزيم ديال البنكرياس تفرز. كاينين دي زونزيم تيقطعوا ليا
لي بروتيين تسمو دي بروتياز، كاينين لي ليباز تيقطعوا ليا الليبيد، وكاين لي زاميلاز تيقطعوا ليا لاميدون، وكاين النيوكليس تيقطعوا ليا لي ديبغي نيكليك اللي عندي في الماكله ديالي. سي تري بيان. كما تعرفوا عندي تريبسينوجين. تريبسينوجين فهو لا فورم اناكتيف ديال التريبسين. من بعد تحل التريبسين تقطع ليا بطبيعه الحال لي بروتيين. كاين لي كيمو تريبسينوجين، لي بروتيين، لي برويليستاز، لي بروبو سميت شويه صعب، بروكاربوكسيبيبتيداز ا اي بي. هادو لي بروتين كاملين اللي كما نشوفوا مع لي زونزيم كاملين هنا فهما دو فورم اناكتيف يتفرزوا، ولكن تيوليو اكتيف فين ملي توصلوا للمصران. سي تري بيان. كاين ليباز كذلك، ليباز تيقطع ليه الليبيد، الفوسفوليباز تيقطع ليه الفوسفوليبيد الى اخره، زعما تقطع الاميدون كما قلت لكم. المهم هادو هما لي زونزيم اللي تيكونوا عندي وتفرزهم البنكرياس، وهذا الدور ديالهم. سي تري بيان. دابا ندوزو لا ريغولاسيون ديال السيكريسيون بنكرياتيك. طبعا هاد السيكريسيون ماشي يجي تيخرجوا هكاك، خص كاين واحد الكونترول بيان سور، ديما كاين كونترول بطبيعه الحال. Le contrôle se forme d'un sinus. المهم دابا نشوفو كيفاش. La sinus est responsable de la sécrétion des enzymes pancréatiques. دابا la sinus دابا سميتو دوك البنكرياس تيتكون واحد الخليه سميتهم زاسينوس. هاد زاسينوس هما تيطلقوا ليا دوك لي زونزيم، هما تما تيتقادو تيطلقوهم ليا. المهم تيطلقوهم ليا، تيطلقوا لي زونزيم بانكرياتيك هادو اللي شفنا دابا. ولكن واحد البلاصه سميتها لو ديكتول، le ductulus pancréatique sont à l'origine de la sécrétion des ions H3+ solo. يعني هاد لي زاسينوس فدي تكون لي هاد الخلايا ديال البنكرياس، كاينين بعض الخلايا تكون فيهم واحد البارتي سميتها اسينوس وواحد البارتي سميتها ديكتول. كل وحده واش تفرز، كاين وحده تفرز لي زونزيم بانكرياتيك والاخرى تفرز لي بيكربونات ايلو. كما تشوفوا معايا هذا هو الرسم ديالي. ها هو كما تشوفوا معايا لو ديكتول، لا سينوس باردون، ها لا سينوس هما الدوبيرات هادو، ها مكتوبه اسينوس formant la pancréas exocrine. يعني السيلول اكزوكرين سيكريتون لي زونزيم بانكرياتيك مكتوبه لتحت، مكتوبه لتحت. ولكن هاد الطريقه هادي اللي كتشوفوا معايا فهذاك هو لي سيلول دو ديكتول، يعني بانكرياتيك سيكريتون ان اش المهم بيكربونات الصوديوم. كما تشوفوا معايا هاد لي زيلودولونجيرونس اللي تيفرزوا ليا الانسولين والجلوكاغون ما عندي ما ندير بهم دابا، انا تيسوقناي في هادوك. المهم دابا نزل لكم الصوره يبانوا لكم مزيان. ولكن لو كونترول، انا شكون اللي تيكونترولي ليا ان هاد لي زاسينوس وهاد الديكتول اللي فرز ليا داكشي، شكون تيكونترولهم؟ تكونتروليهم سي سي كا اللي هي لا كيليوسيتوكينين. هاد ستونزوزيم تتفرز بلو ديودينوم في الانتستان. المهم تتاجي ليا سوا باغ فوا اكزوكرين ديريكتومون ولا انديريكتومون باغ فوا نيرفو. حنا سوقنا في سميتو سي كا باغ سيغتان سيلول. المهم ديودينا راه قلنا تتفرز بسميتو. نتوصل علاش هي تتفرز بعدا، علاش تفرز كلشي حفزها تفرز السيسيكا. الماكله اللي كليتي سواء لي بيت سواء لي بروتيين سواء سميتو لي غليسيد كريتيهم وصلوا لتما غادي تفرز. دوك الخلايا اللي تيفرزوها في المصران تيحسوا بها تفرز، تمشي تقول سيدي نعم سيدي راه وصلت الماكله خصني لي زونزيم باش نهضم هاد الشيء كثير. تمشي تعيط على الخوت اللي عاونوا البنكرياس ولا فيزيكول بليغ تيفرزوا داك الشيء اللي شفنا. لا فيزيكول بليغ غادي نشوفوا دابا تتفرز من يساليو هاد البنكرياس. المهم كيفاش تاجي على البنكرياس باش تفرز ليها هادشي؟ كاين دو مانيير قلنا، يا اما ديريكتومون يعني باغ فوا اندوكرين تتمشي لي سيلول اسينير وتتحفزهم انهم يفرزوا ليا باغ لا سي سي كا، تمشي ديريكتومون تتفرز في الدم ولا تمشي تحفزهم، ولا باغ فوا ان انفلو نيرفو انديريكتومون يعني تتمشي للنير فاغ تتصيفط ليه باغ لي زافيرون دوك اللي طالعين النير فاغ سونسيتيف بحال قلتي سونسيتيف افيرون طالعين سميتو باغ دورسو فاغال. المهم هذيك الهضره الاخرى ما نستع لكم راسكم بها، وتيرجع واحد الاستجابه ديال الدماغ ديالك ببساطه نشرحها لكم. واحد الاستجابه بالدماغ ياك ان افيرون وتتمشي للبنكرياس تقول لها طق خدمي على لا وفرزي ليا سميتو هذوك لي زونزيم ديالي خاصين المصران. المصران قالها لك سي تري بيان. دونك هكا سميتو هكا تتحفز هي ان البنكرياس تعطيها سميتو. كما تشوفوا معايا ها هي، ها لا سينوس هاي في مكتوبه كما تشوفوا معايا، لا سينوس هنا في مكتوبه نبينو لكم هنا مزيان نكتبو مزيان. نو ها لا سينوس كما تشوفوا معايا، ها لا سينوس
وها الدكتور. سي تري بيان. الدويره كامله اسينوس كما تشوفوا معايا راه محددين لكم هما. والديكتور هو هذا كما تشوفوا معايا. ها سميتو بارفوا نورال. بارفوا نورال. ها هو ستيل كولي بطبيعه الحال هو اللي تيحفز لك البنكريا بالنيرفا اللي هو داك الموتريس افيرون كما قلت لكم. تيطلق راه ستيكون باش يحفزو. المهم هذا سيستم فوا نورال. ها هو الفوا نورال اخر. سميتو فوا نورال جي ار بي اتسيتيرا. فوا نورال فايب. هادو سون تاهما تيكريتاو نيرفو باش يأثروا لك على البنكرياس باش تفرج لك سميتو اتسيتيرا. و بارفوا هرمونال فعندي لا سيكريتين هي تتفرز في المصران. سميتو لا سيكا كما تشوفوا معايا تتفرز لي كما تشوفوا معايا انزيم ديجيستيف. انا مفرز الانزيم ديجيستيف ولكن في الديكتول كما تشوفوا معايا تيتفرزوا لي البيكربونات دو الصوديوم والماء. اش دوزو مكتوبه تما ساهله. فهذا هو الميكانيزم باش نحفزوا كيفاش تتفرزهم وعلاش تتفرزهم. شكون تيقول لها تفرزهم؟ البنكرياس بيان سور. كما تكونوا فهمتوا هذا ندوزو لي سيكريسيون ديال لا فيزيكول بيليير المراره. سي تري بيان. اش تفرز ليا المراره؟ اش تفرز ليا؟ تتفرز ليا على محلول فيه كاع هادو. كاين لي سيل بيليير املاح ديال المراره الفوسفوليبيد فوسفوليباز باردون. هما اللي تيقطعوا لي فوسفوليبيد دي كوليسترول بيليروبين البيكربونات اي اوتر الكتروليك. المهم اللي تيهمني بزاف انايا هو نعرف لا فيزيكول بيليير كي دايره. ها هي كي دايره كما تشوفوا معايا. هادي بالخضر هادي الكبده هادي المعده هذا البنكرياس اللي بالصفر والمراره هي اللي بالخضر. سي تري بيان. وهاد المرة تتكون ليا مناش كاين واحد الكانال سميتها كوليدوك. كانال دو كوليدوك وواحد السفنكتر تسمى السفنكتر دودي. اللي ما عرفش شنو هو السفنكتر هو واحد الاختناق تيكون ما بين اورغان ان اورغان. باغ اكزومبل الماري الا خديتي اللي هو لو سوفاج فعندك السفنكتر اللي الفوق تيكون تبدا من الفارنكس ملي تيتسد لك سميتو. وكاين سفنكتر اخر اللي ما تيفرق ما بين الماري يعني ما بين لو سوفاج وما بين لي ستوما. وكاين فاكتور اخر تيفرق ما بين الديودينوم اللي هو المصران ديال المصرا وما بين المعده. هادو كاع البلايص تيسموا ديسفانكتر. الدور ديالهم تيحبسوا ان الماكله تعاود ترجع ولا لي سيكريسيون عاودوا يرجعوا لورغان الاخر اللي قبل منه. هادو الدور ديالهم. المهم هاد السفنكتر هذا بحال قلتي هو الباب اللي تيجمع اللي تيكب في المصران. داكشي تيجي من المراره وداكشي تيجي من البنكرياس بونكريا اي لا فيزيكول بيليير. سي تري بيان. تكونوا فهمتوا هاد القضيه فسهله بزاف. دونك هادو سيكريسيون ديال الفيزيكول بيليير تا هما تيتعرضوا للريغولاسيون. شي حاجات ضروري كلشي ريغولي ماشي تتفز داكشي هكاك. شكون اللي تيريغوليهم؟ لا سي سي كانيت نفسها سوا باغ هرمونال تايا سوا باغ نيرفو ولكن ركزوا على نيرفو بالضبط. المهم نفس الميكانيزم هي هنايا كاينه لا كونتراكسيون دو لا فيزيكول بيليير اي لو ريلاشمون دي سفنكتر دودي. جوج الحوايج خصهم يطراو باش تفرز لك لا فيزيكول بيليير. يعني خصك دير لا كونتراكسيون دير لا انقباض وتحل ليا داك الباب اللي قلت لكم اللي هو سفنكتر دودي باش يتكبوا لك لي زونزيم في المصران ديالك اللي بحال شفنا ما عرفناش شنو هما دوك لي زونزيم. كما تشوفوا معايا ها هو سميتو ها الريغولاسيون كيفاش تطرا. لا سي سي كا ستيمول لا كونتريدي. سي سي كا هي تتحكم فيهم بجوج. تتحكم في المعده وفي باردون في البنكرياس وفي هذاك وفي لا فيزيكول بيليير كما تشوفوا معايا هنا. فعندي سي سي كا تتفرز توصلها على الماكله كما تشوفوا معايا تتفرز تحس هي كاينين دي بروتين كاينين دي ليبيد سيتيرا خصني اللي يهضمهم ليا. تتمشي تصيفط باغ لي زافيرون فاغال اللي هو نير سونسيتيف الدماغ واحد سمي لانفيني نيرفو هو تير استجابه. سي سي كا هادي قالت لي ما تكذبش هاد السيده نصيفط ليها ندير لها خدمتها اللي بغات تنحل ليها سفنكتر دوزي كما تشوف معايا غولاشمون و ندير لها كونتراكسيون ديال لا فيزيكول بيليير. هادي الخدمه تندير لها. سي تري بيان. فساهله مالا وبطبيعه الحال لا درت لا كونتراكسيون فغادي تفرز ليا دوك لي زونزيم بحال عصرا تفرز لي دوك لي زونزيم وسفنكتر دوزي نحل لي هذاك الباب باش تكب في المصران دوك لي زونزيم اللي عصرت. وهكا تطرى لا ديجيستيون ساهله مالا ماشي حاجه صعيبه شي واحد تيخلعكم. اللي تيخلع فهاد الشيء هو خصك تحفظ كاع دوك لي زونزيم الدور ديالهم. تلقى اونزيم تيدير بزاف لي زونزيم وانا ديما تكتب لكم سميتو الدور ديالو اللي تنقولوا لكم راه ساهل. تعوي على لي كي سي ام عطا الله بقى هكا هادي شي دير هنا هادي شي دير هنا شنو هي علاقتها. دابا لي كي سي ام تلقى اونزيم عنده بزاف الادوار. هذا هو البروبليم. وفي الكي سي ام
الامتحان تيكون بييج، تكون موضوعيه كما تنقولوا دوك الاسئله ديال الكيو سي ام. تيسولك السؤال وتيحدد لك واش هنا واش هنا واش هنا، انت تقول تكون عارف تيدير هادي، ولكن هو حدد لك فين واش تيدير نيت في ديك البلاصه داك الشيء ولا لا، انت خصك تكون حافظو وعارف واش تيدير تما. دونك هذا هو الكيو سي ام باختصار. المهم نتمنى نتوفقوا ان شاء الله في هادشي ساهل ماهل. في البارتي التالي غنديروا لا كونتراكسيون وغادي تفهموها هي لابسوربسيون، غادي تفهموها ساهله ماشي شي حاجه صعيبه حتى هي، وتتسهل تسولوا عليها. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.